الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع العام الهجري الجديد. إخوة الإيمان، استقبلنا عاما هجريا جديدا ابتدأ عقد سنواته من أجل مناسبة عظيمة، ألا وهي هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة. بعد تلك الفترة العصيبة التي عاشها الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه في مكة، فالصحابة عانوا في مكة أشد أنواع الاضطهاد والبلاء والامتحان وضرب وإهانة واستهزاء وسخرية وتعذيب بصنوف من العذاب. فهذا خباب بن الأرت رضي الله عنه يأتي للرسول صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، فيقول: يا رسول الله، ألا تدعو لنا؟ ألا تستنصر لنا؟ وهذا بسبب ما يلاقونه من أشد أنواع الاضطهادات. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه كان في من كان قبلكم يؤتى بالرجل فينصف نصفين ويمشط بأمشاط من الحديد ما بين لحمه وعظمه، ما يصده ذلك عن دينه. وهذا بلال رضي الله عنه يوضع على صدره الحجر الكبير في الرمضاء في شدة الحر، ويقال له: اكفر بمحمد، فما يزيد على أن يقول: أحد أحد فرد صمد. وحاصرت قريش النبي صلى الله عليه وسلم وبني هاشم في الشعب مدة طويلة، عانوا فيها ما عانوا، وأكلوا فيها ما لا يمكن أكله، ومع ذلك هم كانوا صابرين محتسبين إلى أن أذن الله لنبيه بالهجرة. وحاولت قريش أن تمنع النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من الهجرة، حتى إنها همت بأمر سوء، وهو أن يجتمع شاب من الشباب من كل قبيلة
فيهجم على رسول الله صلى الله عليه وسلم هجمة رجل واحد، فيعجز بنو هاشم عن مقاتلة تلك القبائل كلها، فيرضون بالدية. لكن الله أخبر نبيه بما أرادت به قريش، قال تعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر معه حتى لجأ إلى الغار، ومكث فيها 3 أيام، وقريش جادة في البحث عنهم، حتى إنهم وصلوا إلى الغار، ويقول أبو بكر رضي الله عنه: يا رسول الله، لو نظر أحدهم إلى موضع قدمه لأبصرنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر لا تحزن إن الله معنا. ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم من الغار وهاجر إلى المدينة، تلك الهجرة التاريخية التي أصبحت فيصلا بين الحق والباطل. إخوة الإيمان، إنه لم يكن التاريخ الهجري معمولا به في أول الإسلام، حتى كانت خلافة عمر، فكتب إليه أبو موسى الأشعري رضي الله عنه: يا أمير المؤمنين، إنه يأتينا منك كتب ليس لها تاريخ. فجمع عمر الصحابة فاستشارهم، فقال بعضهم: أرخوا بتاريخ الفرس بملوكها، وقال بعضهم: أرخوا بتاريخ الروم، وقال بعضهم: بل من مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: بل من هجرته صلى الله عليه وسلم. فقال عمر رضي الله عنه: الهجرة فرقت بين الحق والباطل فأرخوا بها. فكان هذا خلفية لبداية التاريخ الهجري. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن تأمل نصوص الشريعة رأى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يكره تشبه الكفار، وقال صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع. فقالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن إذن؟ وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود والنصارى. وإنه لمن المؤسف حقا أن يميل أكثر المسلمين إلى التاريخ الميلادي بدلا من التاريخ الهجري، مع أن التاريخ الهجري يربطنا بأهم أحداث تاريخ الإسلام. فلنحرص على الاهتمام بالتاريخ الهجري، ونعلم أولادنا بالاهتمام بهذا التاريخ الهجري. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.
اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم. اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.